أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم إن شاء الله رح نعمل مع بعض برجر بيج ماك بشكل صحي. رح أعمله اليوم إن شاء الله بالدجاج. فأول شي عندي صدور دجاج مقطعة بشكل مطاول، وحطيت عليها شوية خل، وححط كمان زبدية لبن، ما يقارب كاس ونص لبن. حضيف معلقتين خردل مطحون، هحركهم مع بعض، وحضيف بعدين الملح وكمان البهارات يفضل بهارات الدجاج أو مربى ماجي لو ما عندكم. ورح نخلط المكونات مع بعضها ونخليها بالبراد لمدة يوم كامل. يعني أو لو ما قدرتوا إنه تخلوها ليوم كامل، ممكن على الأقل لمدة ساعتين. وآخر شي حنضيف معلقة الثوم، وبعد هيك بنخلطهم، وبعد هيك بنحمي النار، بنحط زيت وبنقلي الدجاج على جنب. جدا طريقة سهلة، ما بدها أي شيء. وبعدين الأشياء التانية اللي حنحطها بالبرجر ممكن بصل، ممكن طماطم، ممكن تضيفوا مخلل. فأول شيء البصل حتى حبيت أعمله رقيق كتير حتى أضيفه على الساندويتش. وحستخدم كمان طريقتين، يعني طريقة المطاولة وطريقة الشرائح الصغيرة. معلومة لازم لكم عليها بالنسبة للطماطم، حاولوا دايما تختاروا الطماطم يلي بيكون يعني مناسبة للبرجر، مو نفس يلي بالسلطة أو يلي منحطها بالطبخ. حاولوا تكون فريش، حاولوا تكون قاسية، ما تكون كتير خضرة، تكون حمرة بس قاسية. بالنسبة للخس، بنختار الخس اللي بيكون مثل الخس الأمريكي أو الخس المدور، مو الخس الصيني المطاول. فهي معلومة يعني حتى يطلع طعم الخس ألذ، وحتى يطلع بيشبه خس الماك. نجي للمرحلة الأهم بالبرجر اللي هي الصوص، حتى تطلع نفس طعمة البيج ماك تشيكن. حطيت معلقة خردل مع معلقتين كاتشب كبار، وحطيت ملح، وحطيت مايونيز خليته بنكهة الثوم. فهذا الشيء لو انتم حابين ممكن تعملوه كمان. وبعد هيك خلطتهم وحطيته على جنب، حطه مع الساندويتش. بعد ما جهزت كل المكونات، استخدمت هذا النوع من الخبز حتى اني احطه بقلب الساندويتش. حاولت قد ما بقدر يكون نفس تبع ماك. وطبعا ممكن تخلوه توستد او ممكن مثل ما هو هيك موجود. بيجي جاهز مقطع. حطيت بقلبه الصوص اولا، بعدين ضفت عليه باقي المكونات. جدا سهلة وجدا لذيذة كانت الوصفة، وفعلا كانت صحية وألذ حتى من تبع ماكدونالدز. بالنسبة للدجاج خليته لمدة نصف ساعة على النار، وكل شوي كنت عم ضيف مي حتى ما ينحرق من تحت النار. وحطيت له شوية زيت كمان حتى اني اقدر اشويهم بدون ما ينحرقوا على التيفال. آخر خطوة حطيت خبزة بالمايكروويف وحطيت جواتها جبنة. وهي هي الوصفة، إن شاء الله تكون عجبتكم. وممكن كطريقة تقديم حلوة تضيفوا ورق زبدة على جنب، إنه تغلفوها للساندويتش فيها. هي الوصفة. ضفت شوية بطاطا على جنب،
وإن شاء الله تكون عجبتكم قاعدكم أسفل الفيديو، وإن شاء الله يا رب دايما تكون وصفاتي مفيدة لكم، وشكرا لحسن المتابعة.